عرفتو اللي كان عندكم طويل، والله عرفتي داخل بحال داخل شي خندق في الحرب العالمية الثانيه، الحرب كاين l'écho، ما نضربش راسي نتفلق. نوريكم ال émeu اللي دويت لكم عليه. ما كيطيرش، هو داير بحال النعامه، ولكن ماشي نعامه. هو واحد الطائر تا هو unique، كما كتلقى غير في الاسترالي، وما كيرجعش marche arrière، كيمشي غير للقدام. وحتى الكنغر كيمشي غير للقدام، ما كيرجعش marche arrière. وهما الحيوانات جوج officiels ديال الاستراليا. انا نوريكم اللوغو ديال الدولة الاستراليه، ديال العرش، حاطين فيه بجوج، حاطين فيه ال émeu والكانغورو. وهذا الشيء اختاروه لانهم هاد الحيوانات بجوج كيرمزوا لانه استراليا غير دولة متقدمه، كتمشي غير لقدام، ما كترجعش للور.